انت اللي عليك سمي بسم الله واسرط برك، اسرط ما تمضغش. جبت لكم احسن حل اللوبيا اللي ما طيبش. ما تقول لي ديرها في الماء تشمخ، لا ديرها بيكربونات، لا علفه تاع تمر، لهم يحزنون. تبع الغوالي، surtout لو كان بويك شيباني وكبير وفمو ضار وما يقدرش يمضغ. هذا احسن حل تاع اللوبيا. اروح اروح دوك اروح. انا هذا الشيباني تاعي راه مركب فمو جديد، الماكلة اللي يابسة كاع ما يتاكلهاش. يابسة. يابسة والله. ما نديرها مليحة، ما مليحة مليحة. ما عييت نسي نقنعو بلي مليحة، قال لي ما فيهاش. بيتها تتشمخ 3 سوايع ونص وهي فيها كوطه فوق النار، ما بغاتش تطيب. عندي الحل، 2 دقائق تبعني تشوف. واش بغا يدير لها؟ هذا هو الحل تاعها الوحيد. 3 سوايع ونص وهي فوق النار بيتها تتشمخ، واش بغا يدير لها؟ اطحن شد ليها واشرب. هذا هو الحل تاعها الوحيد غوالي. يلا. كالفول تحية. كالفول. ونرحوها ناكلو معنا. والله يابسة ما كنتش ناكل. عجبتك فيهم؟ ما تتكلش معنا. Même الشيباني عجبته الفكرة. استنى نشوف، بسم الله. وهذا خير. مليح، هي مطحونه مطحونه. ايه اطحن. تطحن دم ولا تطحن على كيف. اطحن مليح. مليحة. هذا هو الحل تاعي يا غوالي، وانتم عندكم كاش حل عطوه لنا. المهم غوالي ما تنسوش متابعه على الانستغرام والفيسبوك وقناتي على اليوتيوب، وبارك الله فيكم. جيش يمني راهي طارت القناة هذيك تاع الذوق ستور اللي كان سارق الفيديوهات، راهي مازالت الصفحة تاعو الذوق ستور. اللي راهم abonnés في الصفحة تاع الذوق ستور ماهيش تاعي يخرج منها. لكن باش نوثق قناتي على اليوتيوب خاصنا نلحق 100,000، لحقونا ل 100,000 غوالي، بارطاجيو الفيديو maximum. تحياتي لكم غوالي، ربي يحفظكم. غوالي والله هذا هو الحل تاع اللوبيا، ها مش تذوب في الفم، déjà هي ذايبه. ما تقولي لا ديرها بيكربونات، لا خليها ديرها الماء سخون، لا خليها تبات، لا ليلة لا ليلتين، لا ديرها على تاع تمر، لا والو. لوبيا اطحنها صاحبي، اطحن، اشري طحان كيما هاك واطحن. هي مطحونه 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 هنا ولا مطحونه هنا، ادمر برك. شكون يدير جوج.